وقال الله تعالى فتوكل على الله لرسول عليه الصلاة والسلام الله من إله جوال تمكى بالله لي إنك أنتكو على الحق المبين أنت أونة لينه قلت بهنو أونة لينه صراط المستقيم لينه ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها فتذكرني شريعة لا أدركنها حق لي فاتبعها بس عليه توكل فتوكل على الله إنك على الحق المبين قال تعالى وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين بالله لا يبجى تمكوا وعلى الله لا يبجى تمكوا فتوكلوا إن كنتم مؤمنين توكل شرط للإيمان وقال تعالى ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره الله لا يمين مكاسو الله بقيونه فهو حسبه حسبنا الله ونعم الوكيل إبال لا يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما واضلا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد قال رحمه الله قسمة السر لي الإنابة إنابة ودى الله من ملس توبة مدرج كونجل ودى الله من ملس ودى طاعة عبادة نو ودى الله نجي ودى من يوم أكل إنابة مدرج توبة مدرج ما يجوز عبادة سلهون الله ميود وسرانه إن الله يحب التوابين بلفو رجاءنا رغبة أيتنا برا إنابة بلو ما ندمه الرجوع إلى الله تبارك وتعالى كونجل ودطاعة من ملس اللهم يودون قروا عبادة دموك الله وجل له أكل مستت شرك بالله تبارك وتعالى وقال الله تعالى الله من على وإذا مس الناس ضر سولجن قدات سنكو وإذا مس الناس ضر قدات سنكو دعوا ربهم قيتاتشون يلمنالو الله يلمنوتال منيبين إليه ودسو تملاشوش هنو يزاني الله جل وعلا إيش لا جوال دعواتشون يسمى جوال ثم إذا أذاقهم منه رحمة كزام سيقم ساتشو إذنتون سيسطاتشو بلاون قداتون سيانسالاتشو ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون الله كچنك كاوتاچو بوهالا كفيلاچو بربهم يشركون بقيتاچو يغرالو كالله وچ يالن ليامسغنو كالله وچ لاله ليطارو ليلمنو لك بالفو እንዳለው واذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم الى البر اذا هم يشركون بحلا ሲሆኑ ጉዳት ሲፈሩ አላህን ብቻ በእخلاص ይለምኑታል ልክ ወደ ከባህር ሲወጡ ደግሞ ያሻርጋሉ ሰው ልጅ ከሃዲ ነው ሱብሃንአላህ الشاهد منيبين إليه تملاش بهون يونالو ነው ወደ አላህ መመለስ سبب من أسباب إجابة الدعاء وقال تعالى وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب نبي الله هود صلى الله عليه وسلم وما توفيقي مقتم إلال مقتمي إلا بالله براسي أيدلم مسجد ممتاز مسجد طلب العلم قرآن مقرات محفظ ما هو بحولي ولا بقوتي إنما هو بتوفيق الله وحده وما توفيقي لخير نقر مقتم بالله بيتشانو عليه توكلت بس لا تمكتشانو وإليه أنيب من ملشايم ودسونه من ملسه وقال تعالى منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة الله من إلال منيبين إليه ودسو تملاشوش هناچو ودسو تملسو منيبين إليه حال كونكم منيبين إليه واتقوه ودسو تملساچو وده تقوى تملسوا الله ننفرت واتقوه تملسوا ودسو الله ننفرت كالله فراچ دمو عنده وأقيموا الصلاة صلاتنا قوموا قد أدرقاتشو عند تفلقوا
الله እንደደነገገው ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰላም እንዳስተማሩት صلوا كما رأيتموني أصلي ولا تكونوا من المشركين እንዳትሆኑ ካጋሪዎች እንዳትመሳሰሉ ترك الصلاة شرك صلاة መተው ሽርክ ነው መረጃው ቁርአናዊ መረጃ ይሄ ነው وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم نعم صلاة وصوم فقد كفر أو أشرك العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر الشاهد منيبين إليه ورسوتهم ملسوا إلى الله وفي الحديث عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو ابن عباس ين حديث أسلفنا ابن عباس رضي الله عنهما ملكتنياو اندزي بلو الله لمن نبر إنما لما نعلبين بزي دعاء رب أعني قيتاي وي أقزين ولا تعين علي بني لاي اندا تقز ليلا الأكل شيطان نفسيين طلاتين وانصرني ولا تنصر علي ارداني ولا تنصر علي أني لاي ليلا الأكل اندا ترده وامكر لي لني أسير لي ولا تمكر علي أني لاي اندا تاسير واهدني مراي ويسر الهدايا إلي كنا تشاون ودني أقرأ لي ويسر أقرأ هدايا إلي كنا تشاون وانصرني على من بغى علي ارداني أقزني إني لا دنبر وسني ألفن لبدلني أكال لا يرداني وانصرني على من بغى علي اللهم اجعلني لك شاكرا اللهم يا الله اجعلني أدرقني لك شاكرا أنت نامسقاني بدستام بحزن مما مسقنه باري أدرقني لك ذاكرا أنت نما الصوص كله أنت المقدس المذكر سوى درقين لك راهبة أنت المفرح خشية أشد الخوف فراجه نمسطين لك مطواعا لأنتم فسهم تازج درقين مطواعا بوزوق زي الله متازز لك مطواعا لأنت جيجرس مسد تازج سوى درقين إليك مخبتا ودانت من موارد امتنانس دهنتين امياسين باريا أدرقين مخبتا أي متواضع اتنانسكو لأنت لما الكام باروتشهم أو منيبا شك الراوينو أو منيبا ويدمو ودانت تملاش توبة أدراقي استغفار أدراقي سوى أدرقين بلو الرسول صلى الله عليه وسلم يدعو لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة أخرجه أحمد وأبو داود والترمذي وغيرهم وذكره شيخنا الوادعي رحمه الله في الجامع الصحيح مما ليس في الصحيحين أنا تشمس متو 76 قطر الله قال رحمه الله التوكل صدق الاعتماد على الله تككلني الله لا يمدقف خير نغير يا متال بلاني يسوقدال تبلو بالله لا يممكات توكل يبالال التوكل صدق الاعتماد على الله مع أخذ الأسباب إمام أحمد عليه رحمة الله سبب يدرسه سبب تتو الله لا يممكات ما يجوز اتكال يبالال اتكال سبب سيدرسه الله لا سبب يدرسكنا سبب ما درس الله سبب ما درس كتوحيدنا من كمال التوحيد من كمال التوكل توكل كم مولبت عنده سبب ما درسنا وقال الله تعالى فتوكل على الله لرسول عليه الصلاة والسلام الله من إله جوال تمكى بالله لي إنك أنتكو على الحق المبين أنت أونة لينه قلت بهنو أونة لينه صراط المستقيم لينه ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها فتككلنا شريعة لا أدرقنا هل حق لي فاتبعها بس عليه توكل فتوكل على الله إنك على الحق المبين قال تعالى وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين بالله لا يبجى تمكوا وعلى الله لا يبجى تمكوا فتوكلوا إن كنتم مؤمنين توكل شرط للإيمان وقال تعالى ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره الله لا يمين مكاسو الله بقيونه
الله بقي نو فهو حسبه حسبنا الله ونعم الوكيل إبالال قالها إبراهيم صلى الله عليه وسلم حين ألقي في النار وقالها محمد صلى الله عليه وسلم حين قال له الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله صحابوች كافروች ተሰብስበውላቸዋል ፍሯቸው ሲባሉ አልፈሩም حسبنا الله ونعم الوكيل ومن يتوكل على الله فهو حسبه بكينا الله وفي الحديث عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول رسول صلى الله عليه وسلم من الذي بلو دعاء يارق نبر رسول صلوات ربي وسلامه عليه اللهم لك أسلمت يا ربي لا أنت جقر ستتشالو استسلام لا أنت جقر ستتشالو وبك آمنت بانتم دمو تمكتشالو وعليك توكلت وعليك بانت دمو توكلت تمكتشالو رسول سيد المتوكلين يتوكلوا له ولا كان شجاعا عليه الصلاة والسلام الله لا صدق نبراته صدق كان شجاعا جقنا نبر رسول صلى الله عليه وسلم يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين أنت نبي وهي الله بكين ولا أنت تلتكتها وشم بكينه أليس الله بكاف عبده الله لبارع وبكي أدلم الله بكينه بك توتال رد توتال إلا تنصروه فقد نصره الله ردوا الله ليس لتمكن فهو حسبه أخرجه البخاري ومسلم وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو أنكم كنتم توكلون على الله أن أنتكم الله لا يبتمكوا نوره لو أنكم أن أنت كنتم بتهونوا توكلون على الله الله لا يبتمكوا نوره حق توكله تقبيه هنون تككلن يهونون بالله لا يمدقف بتارقوا نوره لرزقتم الله يرزقاችሁ ነበር كما يرزق الطير ወፎች እንደሚረዘቁት الله ሁሉንም ይረዝቃል ወፎችንም ይረዝቃል وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها مثل لا ينقساكس ሁሉ رزقه على الله ነው على الله وفي السماء رزقكم وما توعدون كالله ነው رزق لو أنكم سلذي توكل أسباب من أسباب الرزق لو أنكم كنتم توكلون على الله حق توكله لرزقتم ترزقون برا كما يرزق الطير برارين دم الرزقوا ياتي براري تغدو خماصا بعده لتوطالج كبيتها طوات لاي تغدو كل الناس يغدو بطوات موتات وتروح كساعات تملسالج بطانا هدى مولتا توكلنا ልባቸው ስስ ነው አላህ ላይ የሚመኩት ወፎች ልክ እንደዛ ብትመኩ ኑሮ አላህ ይረዘቃቸዋል ግን ወፏ ቤቷ ለቁጭ ብላ አይደለም አላህ ይረዘቃት ተንቀሳቀሰች ሰበብ አደረሰች ወደዛ ትዞራለች ርዝቅ فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه يا الله رزق ነው ምን በላው ምድር ላይ ግን መንቀሳቀስ ነው فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله يا الله الرزق يا الله الفضل لمن كساكس الحركة بركة يا لمن كساك مسوا ما درس علبن أهل اليمن حج يدو نبرة حج سيدو سنك أيزم نبرة نحن متوكلون إن يبقى الله لنا مكالين ونبرة ابن عمر يقرفاتشو نبر نانت متآكلون الله موقساتشو وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب سنك سبب ميبلا نقر ما يزال بمن قال لا تتشكر كذا سويت لي لما نالو مكاسمته الشاهد وف توت على كبيته سلازي توكل الله نو ميرزقه ግን سبب ما درس አለብን سلازي التوكل عباده لا يجوز التوكل على الأموات ولا على الأنبياء ولا على الأولياء ولا على الملائكة ملائكة لا وليوች ላይ صالحዎች ላይ መደገፍ خير ያመጣሉ በላን ያስወግዳሉ በሚል ተወኩል
አንተ የሼኾቻችን ባንተ ለኔ በቂው ነው እናንተን ከያዝኩ ምንም አልሆነም ይያሉ ይሄ ሽርኩም ቢላሂ ተባረከ ወተዓላ ضد الإيمان إيمان تقارننا الله جل وعلا تكل يتوكل يستن نعم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وبالله التوفيق